مرحبا بكم يا اصدقائي. اليوم عندنا فيديو جديد يفلق فوقه منكم للقوا عنكم شرق عن احلى لعبة بالعالم يا اصدقائي. لعبة قديمة رائعة وممتعة جدا. هذه اللعبة رائعة يا اصدقائي، فيلا نبدأ هسه نوريكم اكثر عنها وعن تفاصيلها. انا اريد العب، ما اريد العب سباق. لحظة يا اصدقائي، طبعا نحن عنا اياها بالحساب الثاني بس نزلناها على هذا الحساب. شوف يا اصدقاء، على اساس دا يعلموني، اني ما اعرف فكرهم اني ما اعرف يا اصدقائي، بس اني احسن واحد بهاي اللعبة. ناخذ هيجي. يلا يا اصدقائي، هيجي احلى. يلا يا اصدقائي نكمل، واذا مو حاطين لايك ومشتركين فسووها هسه. شوف يا اصدقائي كم سهل. لا دا امزح والله يا اصدقائي، صعبة. طبعا انت مثل ما شفت لازم يعني نميل الموبايل على مود يمشي الحال. هذه يا اصدقائي تعتبر السرعة النفاذة، لما تكبسوها يسرع كثير ويصير خطير يا اصدقائي. شوف الجد راح يصير سريع. اوه رائع رائع. ويا اصدقائي مرحلة السيارات مرحلة صعبة ورائعة. شوف الجد اقدر اقرب عنهم. هيجي تاخذون نقاط يا اصدقائي، 3. اذا تقربون كثير يا اصدقائي تاخذون نقطة اكثر من نقطة. يا اصدقائي اذا تقربوا كثير تاخذوا 5 نقاط. طبعا يا اصدقائي انا برأيي كانت اللعبة احلى قبل الابديت، سووا لها ابديت خربوها. مجبورين نلعب سباق، فرح نلعب سباق. يا اصدقائي الموتور رائع. ده سابق واحد موتوره حلو، بس طبعا نحن اشياء يا اصدقائي. والله يا اصدقائي اتمنى نفوز. ويا اصدقائي صارت خطيرة. خسرنا. عادي اخذوا هذه. يا اصدقائي بالسباق ماكو موت، بالسباق يعني بس نموت ونرجع نعيش، بس نقطع يعني تصير اكثر. يا اصدقائي احنا اللي سابقين اتوقع. يا اصدقائي انا استخدمت سرعة نفاذة لا ممكن يعدل هو. شفت يا اصدقائي كثير مضر الواحد يخسر. يا اصدقائي اريد اجمع نقاط همين. يموت يا اصدقائي ما يصير اخسر كثير، بس هو بدا يلحقون هم خسر كثير اتوقع. يا اصدقائي لازم ابلش اوريهم احترافيتي. فزت يا اصدقائي، ربحنا. رائع. هاي جائزة يا اصدقائي. نشوف شنو هذا البقس. حرف زيت يا اصدقائي. حلوة. هاي مو سباق يا اصدقائي، مرحلة رائعة. يلا يا اصدقائي راح اوريكم مهارتي بالسياقة، ما اريد اسامي الان. طبعا اصدقائي اذا تلعبوا هذه اللعبة على ايباد تكون احسن بكثير. يا اصدقائي خسرنا، لانه يا اصدقائي التلفيف اسهل وهيك يعني. صحيح يا اصدقائي، الجهاز يكون اكبر وتكون الحركة اسهل. يلا يا اصدقائي نكمل. يا اصدقائي مع الاسف خسرنا، بس هسه نكمل ونوريكم الافضل. صحيح يا اصدقائي، يلا نكمل. 1. يا اصدقائي ما اعرف ليش ما اخذت ولا نقطة، بس راح ناخذ 5. يا اصدقائي اتوقع ما يحسبون النقاط هنا، فماكو داعي اجازة. شفت سيارة حلوة كانت خضرا. ويا اصدقائي هذول بده ينقصون، اتوقع من يخلصون نفوز. اي صح، ما لاحظت يا اصدقائي. نعيد يلا نعيد. هسه حنفوز يا اصدقائي. هو طبعا ذكي يا اصدقائي. 1. الله يا اصدقائي ما اعرف ليش ما دا ينقصون. هاي السنة كيف؟ اتوقع هي مو بهدول يمكن. شوفوا مكتوب تحت ميلز، يعني اتوقع بس لازم نمشي. يا اصدقائي بالاميال.
طبعا ما اعرف شنو صعبة كثير تصعب باخر وحدة. نلعب المرة اللي بعدها، وهسه لازم لازم. يلا يلا يا اصدقائي. انت اصدقائي. طبعا انا هسه فهمت، هي طلعت بالميلز، يعني ميل، صح يا اصدقائي. ولازم ما اقرب من السيارات على مود اكون اسرع واسهل. شوفوا هذه السيارة الخضراء كم حلوة يا اصدقائي. صح يا اصدقائي. الاقتراب من السيارات سيء بهاي المرحلة لانه يسرعنا بكثير. ويا اصدقائي انحشكت بمكان خطير. اخر شي يا اصدقائي، اسف على الكلمة البذيقة. هسا نفوز، وعد الي منكم الكم من. راح امشي بس على هذا خط المنتصف يا اصدقائي، يعني مو بالضبط بس راح امشي قريب عن المنتصف لان الاطراف سيئة. اوه طبعا يسوون زمون. اوه حلوين. لا يا اصدقائي انا اعصب، ده اعصب والله اعصب. طبعا يا اصدقائي اللعبة تعصب. يلا يا ما اصدقائي. توقعنا انها تكون تعصب يعني. طبعا يا اصدقائي طلع لي اعلان وهداني. نجرب السرعة، نجرب سرعة ممكن يكون احسن. هاي 3 يا اصدقائي. يا اصدقائي هيك نمشي اسرع فراح نقطع اكثر اميال. 2. يلا. 1. 1. 0. فزنا. اوف يا اصدقائي كان لازم نسوي سرعة. هسه فهمت. رائع يا اصدقائي، فزنا. يا اصدقائي طبعا هذا كان فيديو اليوم، فاذا عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة. باي باي. اصدقائي، باي.